حنا دايرين la boucherie شري وشوي. عندنا la boucherie اللي يبغي يدير اللحم لداره، ثاني دايرين هنايا الشوا اللي يبغي يشوي هنا، نقصوا على ال client، راك فاهم؟ ال client الحمد لله لاقيين الناس لاقيه راحتهم هنايا، يشوف اللحم قدامه ثاني حجمه كي حاجة frais، حاجة tendre ما شاء الله. الناس هنايا ثاني عندنا جو يشري غير ال boucher اللي يشوي له ثاني لاقيين راحتهم. ال métier هذا دينا عن اب عن الجدود، بكري كنا نبيعوا غير اللحم، بعد طورنا هذه الخدمة ولينا نبيعوا en même temps ثاني نشوو. نعرفها في 15 عام نجي ناكل هنا، même les invités اللي يجوا عندي نجي ناكل هنايا عندهم، ماكله نعرفها كي داير ونعرف هذا الانسان كي داير. boucher يبيع غاية، ماكله بنينه وكاع، زعما الحمد لله يا ربي، بيع ال frais وكاع، toujours نجو ناكلو عنده والحمد لله يا ربي، وشري وشوي وعلى بالنا شا رانا ناكلو. يوزن هنا وتاكل هنا وحاجه frais ونقيه. انا جايين عنده من الجي، انا جايين عنده من Club des Pins مسطاوالي، انا جايين عنده لهنا. الله يبارك ما شاء الله، حاجة frais، تاكل حاجة مهني ما تخافش. صافي انا كليت عنده ملفوف، ما كليتش حاجة واحدة اخرى à part الملفوف. Apparemment والله غير ça fait plaisir في وهران كاين boucherie و même temps restaurant هكذا، والله غير ça fait plaisir.